السلام عليكم، شلونكم حبايب قلبي؟ شخباركم؟ يا رب تكونون كلكم بخير، صحة وسلامة وعافية يا رب. رجعت لكم فيديو جديد وروتين جديد ويوم من الايام البسيطة، ان شاء الله ينال اعجابكم. وهسه نطلع، اليوم ما عندنا لا طبخ ولا نفخ، اليوم اعيشكم اجواء العرس وياي. طبعا يعني ان شاء الله عند بناتكم، عند احبابكم، ان شاء الله الفرحة تعم بكل البيوت يا رب. عندنا زواج بنت اخويا، خطية صار لها فترة مخطوبة، وتعرفون بعدين كانت ثانوية والدي ما طالعة وهالسوالف، اجلناها وبعد ما طلعت السنة. هسه خطية قلنا بعد يلا خل البنية تفوت بفالها خطية. وهسه بعد تعرفون العرس وتحضيرات العرس والأجواء الحلوة ولمة الأهل والخوات، يعني تعرفون انتو هالاجواء. هسه طلعنا وراح أعيشكم وياي خطوة بخطوة، وين رحنا وين جينا. هنا دخلنا محلات، يعني بهذا اليوم حرفيا يعني انتهيت، رجلي راحت من المشي من قد ما افترينا نشتري ملابس، سوالف، نواقص ما نواقص هالاشياء، تعرفون بعد الملابس، الاكسسوارات، اللي اجلكم الله الاحذية، شغلات عرس هواية. على قولة اهلنا المعرسين اثنين ومجانين 2000. هسه احنا بيها عليها ايش نسوي؟ لازم هذا الشي لابد من عنده، ومستمرين نشتري. شلونكم حبايب قلبي؟ شخباركم؟ اشتاقت لكم والله. اني صحيح مقصرة وياكم، بس هاي قدامكم شوفت عينكم، انا جاي اعيشكم وياي اول باول، جاي اصور لكم اول باول. تعرفوني دائما جاي اطلع من ظرف وادخل بظرف، ودائما مشغولة. ان شاء الله ان شاء الله شو وقت ما اقدر ما اقصر وياكم. يعني اني بالي يمكم صار يومين ما منزله فيديو، قلت هسه يحجون علي، هسه يقولون مختفية بطلت، بس صدقوني يعني صحيح اختفي بس ما ارجع ايدي فارغة، لا مستحيل، لازم اجيب لكم شي واشوفكم واعيشكم الاجواء. طبعا اشكر كل من سألت علي، واشكر كل بنية انضمت لقناتي، وكل بنوتة وكل ام وكل اخت دخلت بقناتي وفرحتني بتعليق حلو، دعوة حلوة من قلبها طيب. اشكر كل بناتنا من كل المحافظات، اشكر البنات اللي جوي من باقي الدول، كلكم اتشرف بيكم وعلى راسي، وربي يحفظكم لي خوات وسند. اطلب من عندكم الدعم لقناتي المتواضعة، إن شاء الله نكبرها ونصعدها إحنا وياكم، طبعا بتسهيل الله وبتوفيق رب العالمين أول شي، وبعدين بيكم إن شاء الله القناة تكبر وتصعد. فخليكم يعني نبقى إيد بإيد نصعد القناة إن شاء الله. وأدري أنتم راح تقصرون، وأدري بيكم تحبون، يعني تحبوني، وأدري بيكم تحبون الفيديوهات اللي أقدمها، وما تقصرون وياي إن شاء الله. ربي يديمكم إلي خوات وصديقات، والله لا يحرمني منكم إن شاء الله. وبعدنا مستمرين، طبعا كل محل أدخل، والله كل محل أدخل أخذ لكم لقطة وأقول لهم أصور المتابعين، لازم أعيشكم وياي الأجواء أول بأول. وبعدنا مستمرين، وشفتوا بالنهار احنا طلعنا، هسه صارت الدنيا ليل علينا واحنا بعدنا مستمرين. يعني هواي هواي تطلع شغلات. شوفوا يعني جمال المدينة بالليل يجنن ما شاء الله، شوارعنا تخبل صايرة. هنا تأجير بدلات، كوشات، هالسوالف. شوفوا لي هاي النافورة، هاي النافورة صورت لكم اياها بالنهار وبالليل. واخر شي تعبنا كلش. هسه قلنا خلينا نتعشى شوي نرتاح، متني قعدنا تعشينا، طلبنا زنجر وكان طعمه كلش طيب، كلش طيب طعمه، يعني مو مثل يعني همبرجر وهاي السوالف ابد ما احبها، بس زنجر طيب مالتهم، كان مطعم مزايا. وهنا ثاني يوم دخلنا. طبعا لازم نعدل الشهرة، نغيرها شوية، ها تعديلات. فدخلنا هنا صالون البغدادي، سنتر البغدادي، صالون حلو يجنن وتعاملهم حلو مرتبين. العفو. هنا ما زلنا مستمرين منتظرين الدور. قلت لكم أجواء حلوة، إن شاء الله يا رب يا رب يطعم كل البنات، يرزقهن أحلى القسم، إن شاء الله يفرح كل بنوتة بجاه الحبيب محمد. وهنا راح يقرب فيديونا يخلص، قرب على الفيديو على الانتهاء. خليكم ويا الأجواء. شوفوا جمال الصالون، الترتيب، النظافة، ما شاء الله ربي يرزقهم، كلش عجبني. وهنا خلص يومنا، وهاي آخر شي بالقاعة. أشوفكم على ألف خير. طبعا ما قدرت أصور هواي. باي باي.